خوتنا، السلام عليكم، بالخف بالخف، كي راكم دايرين؟ نهاركم مبروك، رمضان كريم. بقاونا رانا في العشر الاواخر، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم سائر الاعمال. en direct من سيتي شوب، تمام تقريبا راهي 12. اليوم رانا، اليوم الثلاثاء خوتنا، معناها ثلاثة ولا اربعه. الغنمي راه متوفر بقوة خوتنا، السعر تاعو 138 الف ونص. الحاجة جديدة اليوم، ce que في ما كاش اللي عنده في ولاية شلف، هذه السلعة ما كاش اللي عنده في ولاية شلف à part المركز التجاري سيتي شوب اللي جاب هذه quantité. معناها اليوم الثلاثاء والاربعاء، الاربعاء الناس البعاد يجوا مرحبا بكم. الا ما لحقتش اليوم شحال رانا la date exacte؟ اليوم 11، 11، معناها le 11 و le 12 كاينين، le 11 و le 12 مارس كاين الغنمي خاوتنا. اليوم 10، le 10 و le 11 راه كاين الغنمي خاوتنا، quantité كاينه. تجي اليوم تصيب، تجي غدوه ان شاء الله تصيب. ورينا السلعة قدم عندي ياسر، الله يبارك. هاد السلعة كي دايرة خاوتنا، هذه الحاجة اللي قلت لك، الحاجة اللي با ما تعياش بزاف خاوتنا. الدور كاع في شلف ما كاش اللي عنده السلعه، صاي خاوتنا. والحاجة المرة هذه ce que في quantité كبيرة ما شاء الله، معناها تكفي نهار اليوم ونهار تاع غدوه ان شاء الله. صحة فطوركم وصحة رمضانكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.